قصيدتي الثانية أهديتها للحبيبة مصر. سماء لعينيك يا مصر، إنها مصر تكتبني في شرايينها وردة وسنا، فأصير قصيدتها في الشروق وعنوانها فوق زهر الهنا، وشبابي صحى هرما في سماء رؤاها، كأن المسافة ما بيننا ومضة أو منى. مصر نيلي أنا والفرات لها، ماؤنا صوته جرس أو أذان يضيء بأزهرها وكنائسها، فلنلملم بقايا الجراح فيك يا مصر مثل الذي في مدائننا، حين صار النزيف بأوطاننا غربة والموات مباح. أنت باللورة الصحوة الثائرة، هرم الروح ينمو ويخضر مثل جنوني، وأنت التي تدخلين دمي وتقيمين في قلعتي وعيوني، فدعيني ألم صحاريك إذ فتحت بالخصوبة واحاتها ومعابرها رئة يستضيء بها الأهل في شرفات الكفاح. يا ملكة عشق العروبة، هل من جناح؟ سماء لعينيك حين تقوديننا مثل أم وأبي، سماء لعينيك حين تلمين ما قد تبعثر منك ومنا كهدي نبي، وحين قرأتك وجها جديدا لأمي، وحين اكتشفت فضائي فيك كنورسة كي أحط جروحي ليغسلني حضن نيلك، حين شتاؤك يدفئني كي أغازل أزهار لطسا تحن إليك، على شفق النيل عمري مديد كنخل يطل عليك، على هدي شام خطايا أتيت، فهلا مددت رؤاك وبوح سناك، وهلا نفحت ورود الشآم سلاما بعطر السلام، سلام عليك إليك لسينائك المبتدى في الطلوع الرجوع، سلام على نجمة من شموخ يديك، شموس من الحب والياسمين بعطر الشآم تهب عليك بسحر الأمان. ستبقى لدي تراتيل أمنية لهديل الصباح الجديد، ستشعل زنبقها واحة من حنان. متى مصر تسكنني مثل كل النخيل، وتغدو كطيف ملاك كسندس برق يمر ويمحو جراح جبيني؟ على نيلها تستفيق نجومي كحلما تشع بيارقه في صباح حنيني. أيا مصر يا لغة في البياض تفتح فجر الزمان، وتكسر سود المرايا وتهتف كل الشعوب صداها أنا وأنا صوتها في اشتعال السنين. شكراً.